هلا والله عزيزي المشاهد، انت مطفر وانا مطفر. اليوم جبنا لكم احداث قوية تقدر تحصل من عندها تليفون وتحصل من عندها gold وشغلات داخل اللعبة وتليفونات حقيقية يا اخوان. هسه تقول لنا ابو عجوز شلون راح نحصل؟ هسه نقول لكم شغلة بشغلة شلون تحصلون، وراح اعطيكم الطرق شلون تجيبون وياهو يفوز وشلون تحصلون كل شيء. يا اخوان، اول شغله لازم تمنشون شركة انفينكس. ليش نمنشنها؟ طبعا هاي برعاية المكافآت، برعاية انفينكس يا اخوان، حتى تحصلون الجوائز. شنو الجوائز يا اخوان؟ اول شيء الجوائز انه موبايل انفينكس. ثاني شيء تحصلون جوائز داخل اللعبة مثل gold او الصناديق، ما نعرف شنو الصناديق لحد الان ما معلوم، بس gold هم موجود، يعني تحصل gold داخل اللعبة. ثاني شيء لازم تمنشنون الشركة انفينكس يا اخوان. ليش نمنشنه؟ لان ما يصير تمنشنون، اذا ما تمنشنون ما راح تحصلون اي شيء، هاي شروط اساسية يا اخوان. ليش ابو عجوز؟ اذا ما تمنشنون راح تخسرون كل شيء، يعني كانما مناشر اي مقطع بخصوص المسابقة. وكل اللي راح انه تقدر تنشر مقطع او صورة بكيفك شنو اللي يخصك، المهم تمنشن الشركة مثل ما تعرفون يا اخوان، وبالاستمارة ترفعون المقطع او الصورة الرابط مالته حتى يشوفوا الشركة ويشوفون يا مركز تاخذون وتحصلون جوائز حلوة مثلكم يا اخوان، gold مثل ما تعرفون، وتليفون Note Gold ما ادري شو اسمه، المهم انفينكس Note اسمه. والتحديات الثانية يا اخوان اعلى عدد كلات، همين لازم تمنشون شركة انفينكس. شلون يا ابو عجوز؟ ما جاي نفتهم هاي السالفة، ليش انفينكس؟ لان هي برعاية انفينكس البطولة والجوائز كلها. ثاني شيء يا اخوان انه تحط ال ID مالتك وراح تدخل الاستمارة، همين تشارك المقاطع، واعلى عدد كلات ياخذ همين انفينكس و gold وصناديق داخل اللعبة يا اخوان. يعني جوائز كلش حلوة. هسه راح نجيب لكم جوائز بعد احلى، وكل يومية يسوون جوائز برعاية رمضان يا اخوان، يعني كل يومية مسابقة جديدة حتى تحصلون شغلات جديدة ما نعرفها لحد الان. طبعا المهام اليومية راح على جميع المنصات، لازم تتابعون جميع المنصات اللعبة حتى تعرفون شنو المهام اللي تحصلوها. اي واحد اجابته صحيح يكتب ال ID مالته، من راح نحط لكم الرابط كله بالتعليقات يا اخوان حتى تعرفون وتعرفون شلون تسوون، وانا اكتب لكم حتى لا تخربطون باي شيء. واما اعطيكم معلومة يا اخوان، ترى المسابقة على مدار اسبوع يا اخوان حتى تعرفون. والجوائز قلنا لكم انفينكس تليفون و gold وصناديق داخل اللعبة. وبنهاية الاسبوع يعلنون على الفائز ويعطون همين royal pass همين على الاجابات الثانية يا اخوان. يعني كلكم ربحانين، ما حد راح يخسر بهاي المسابقة يا اخوان. مسابقة جميلة داخل اللعبة، فانصحكم تشاركون بها ولا حد يضيعها يا اخوان، لان كلش حلوة هاي المسابقة. والشركة جاي يسوي لكم مسابقات وانتم ما تدرون بيها. تابعوا الصفحة حتى تعرفون المسابقات الحلوة الجاي تنزل داخل اللعبة. وهم يا اخوان ديروا بالكم، راح اسوي لكم الرابط موجودة بالوصف حتى لا تنسون اي شيء، على مود لا تغلطون وما ينحسب مالتكم يا اخوان. خليني اكتب لكم شغله، لازم تضيفون الانفينكس تسووا لها mention يا اخوان، لان اذا ما سووا لها mention ما راح ينحسب المقطع. فانا على مودكم يا اخوان لا حد يوقع بخطا ويشارك وما يحصل اي شيء بسبب ال mention. فمنشنوا وبس، هذا كل شيء ومع السلامة.